بسم الله الرحمن الرحيم. في باعة هنا سوداني هم يا اخواننا او برق زي ما احنا بنقول عليه في اسوان، ونقول الناس بيقول عليه سوداني. ازيك يا بطل؟ الصلاه على النبي. دول 55 راس، 55 راس كم؟ 65، 65 خروف. اللهم بارك. الصلاة على الحبيب، قلبك يطيب. 65 راس اهو اخواننا، اتباعنا على 8200، 8200، 8200 داير. الصلاة على الحبيب، قلبك يطير. اللهم بارك. هون شايفين المال؟ الصلاة على النبي، كله بهاي ملح. اللهم بارك. الصلاة على الحبيب، قلبك يطيب. 65 راس دول الباين 8200 داير. اهو المال، اهو المال، اهو المال. الصلاة على الحبيب، قلبك يضيق. لا هو يعد براحته، خلي يعد. الصلاة على الحبيب، قلبك يطيب. أوه شايفين المال؟ خمسة. الصلاة على الحبيب، قلبك يطيب. ستة. سبعة. ثمانية. ما شاء الله، الله أكبر. تسعة. اللهم بارك في المال. الصلاة على الحبيب، قلبك يطيب. الصلاة على الحبيب، قلبك يطيب. دول 65 راس. اهم. الصلاة على الحبيب، قلبك يطيب. 60 راس. الصلاة على الحبيب، قلبك يطيب. خمسة وستين راس. الصلاة على الحبيب، قلبك يطيب. عشرين. 21. الصلاة على النبي. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 65 خروف تبان على 8200. 8200. اللهم بارك، الله يرزق، الله يبارك للشاري والبايع. اللهم بارك. 36. الصلاة على الحبيب، قلبك يطيب. ان شاء الله، الله اكبر. 56. 57 خروف. الصلاة على النبي، بالعشر اللي كانوا هنا دول يبقى 67 خروف. استنى استنى، انزل لك انا، انزل. خلاص بس سوي بس انت. الصلاة على الحبيب، قلبك يطيب. كم ده في الصلاة على النبي؟ السلام عليكم الأول. كم ده؟ كسر جوز يعني. كسر جوز. وشنا فيه؟ اه. كنا 50 اخوان. فلوس الله وكيله. عمده 14 و200. فلوس 14 و200؟ الله وكيله. السلام على النبي. الله اكبر، ما شاء الله تبارك الله. اللهم بارك، الله يرزقك ان شاء الله. الله يرزقنا ويرزقكم ان شاء الله ربنا. بس انسى سنده ما بيتضراش. سنده جوز يا عم واحد. جوز. والصلاة على الحبيب. وفحل وسط البوين، حاجة الله اكبر. القرن فاتح. صحيح القرن، العمة ما شاء الله. عم الله اكبر. الله اكبر، وصعب الله اكبر عليه. الله يبارك فيك يا عمي. السلام، مع قريب برضه بتاع. الله يبارك فيك. الجدة مالك. الجدة. السلام. 130 اشكارة. 130 اشكارة؟ 130 اشكارة. ما شاء الله. 130 اشكارة. الله حاجة ما شاء الله. الله يعيننا ويعينكم يا رب ويوصل لنا ولك. المعلم كرم. تبني واصحاب التبني ما شاء الله. انا اول مرة اشوفه. لا عارف انا برضه. السلام على الحبيب، الله يرزقكم ان شاء الله. الله يبارك فيك.